السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم غادي يكون هو تتمة النيفالمون ديريكت. كيف ما شفنا في البارتي الأولى شفنا اللوفي كيف ما كيكون بشكل عاجل، يعني كيكونوا لي بوان بجوجهم فوق الأرض، يعني لوفي عادي جدا. حنا هنايا غادي نجيو واحد التذكير اللي هو بسيط كيف ما قلنا ديك المرة أن نيفالمون ديريكت كيتدار اما باش نجي تيرمينيو واحد زاد تاع واحد لو بوان، اولا باش نعرفو الديفيرونس داتيتود ما بين جوج ديال لي بوان اللي هو كنسميوه دي نيفلي. وكيفاش كنخرجوه؟ كنقولوا ان دي نيفلي اش كيساوي ليا ليكتور اريير موان ليكتور افون. هذا ما هو الا تذكير. اما من واحد الناحيه اخرى الا بغينا الزاد ديال حسب المبرهنات الخطوطه اللي كنا تجينا حنايا، ها هي زد دو اش كتساوي لي؟ كتساوي لي مثلا 10 متر حسب مبرهنات الخطوطه اللي كتجينا حنايا. اشنو كنديرو؟ زد دو كنزيدو عليه ليكتور اريير وكنمشيو مع الخط وكنقصو منه ليكتور افون. الا بغينا الزد ديال بي فهمتي كنديرو مبرهنات الخطوطه، ها هي كنديرو الزد ديال حيت انا مازال هنايا ياك هنايا وكنزيد ليكتور اريير. وملي كنهكا مشيت من هنايا زدت هنايا عندي زائد مشيت وانا غادي حتى الجهه وانا ننزل. ملي كتكون طالع راه كتزيد، ملي كتكون نازل راه كتنقص بطبيعه الحال. دونك غادي نقص ليكتور افون. اولا بطريقه اخرى زد دو بي اش بغات تسوى ليا؟ بغات تسوى ليا زد دو ولكن هكا تمشيو مع نفس المستقيم. الا بغيت بي نجي اقرا من التليفون بغيت ندير زائد تي نيفلي زائد تي نيفلي. الا جينا نديرو تطبيق عددي هذا ما هو الا تذكير لداك الشيء اللي كان سابق. اشنو هي زد دو هي 10 بلس تي نيفلي نديرو ليه مثلا هنايا 0.60 وهنا 0.20 كمثال ياك. بلا نديرو ليكتور اريير هكذا يعني 0.40. دونك زد دو بي زد دو بي شحال تسوى ليا هنايا؟ هي 10.40 متر. هادو هما جوج ديال الطرق حسب مبرهنات الخطوطه اللي كنجيبو حنايا. كنبقى غير غادي طالع نازل طالع نازل فهمتي. كيف ما كنعرف ان راه جوج ديال المستقيمات افقيين راه لاكوز اللي كاينه هنايا اللي كاينه هنايا اللي كاينه هنايا اللي كاينه هنا، حيت غادي افقي فهمتي. داكشي علاش كنقول لك اودي نزد دو الا بغيت نوصل نزد دو بي بغيت نمشي هكا نمشي وبغيت ننزل لبي، يعني بغيت نزيد ليكتور اريير وبغيت نمشي وبغيت نقص ليكتور افون باش نوصل انا لبي. هنايا ما هو الا تذكير ولكن غادي ينفعني. اش اللي غادي ينفعني فيه؟ غادي ينفعني فيه دينيفلي ياك، وغادي ينفعني فيه مبرهنات الخطوطه. شوف معايا انت اقرا مبرهنات الخطوطه انا عندي واحد الحاجه اخرى. انا لي بوان اللي عندي لي كنت ديالهم والبوان اللي بغيت نجبد بجوجهم كاينين مثلا في السقف او في شي حاجه اللي كاينه الفوق، ماشي كاينه في بلاصه فين حط انا الاباري كاينين الفوق. شوف معايا عطينيش انا مثلا عندي الزد ديال عندي الزد ديال ولا مثلا عندي الزد ديال بي. اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا مثلا 10 متر مثلا، كيساوي ليا 10 متر. اشوف فيها الا بغيت نوصل اش غادي ندير؟ الا بغيت نوصل اشنو قلنا؟ جينا الخطوطه، جينا نرجع معايا للخطوطه من باش نوصل لهاد البلون فيزي. اش خصني ندير؟ بغيت نقص ياك وبغيت نمشي معاه وبغيت نطلع. دونك بغيت نزيد هنايا، يعني الا طلبت منك انك تخرج ليا علاقه اللي نجبد بها زد دو بكل بساطه هادشي الشيء اللي فوق كدير الشيما. يعني كنصيحه دائما اي حاجه عندك في ليكزامان ولا في اكزيرسيس ولا في شي سلسله ولا شي حاجه حاول دير الشيما راه كتبسط عليك بزاف ديال الحوايج. هنايا
انا عندي زد دو بي، انا بغيت زد دو ا، عندي زد دو بي، عندك زد دو بي، يعني انا واقف هنايا ياك كنزل ياك، يعني بغيت ندير موان ليكتور اريير ياك، موان ليكتور اريير، وكنمشي ياك ملي غادي نوصل هنايا باش نوصل ا، شنو خصني ندير؟ خصني نطلع للفوق، واحد تي كنطلع في الفوق كنزيد، يعني بغيت ندير بلوس ليكتور افون. نعطيو عليها هادي مثال، نعطيو عليها مثال، قلنا ليكتور اريير نديرو فيها مثلا 0.50 وليكتور افون نعطيو فيها مثلا 0.20. كمثال صافي، حنايا باش نديرو لابليكاسيون. اشنو هنايا؟ قلنا بي هي 10، هي 10 موان ليكتور اريير اللي هي موان 0.50 بلس 20 سنتيم ياك تتساوي زد دو ا. اش بتساوي ليا؟ 10 ناقص 0.5 هي 9.50 بلس 0.20 كتساوي ليا 9.70، يعني زد دو ا تتساوي ليا 9.70. فهمتي كيفاش؟ ديما خدم ليا بالعلاقه ديال الخطوطه اللي قلت لك، باش انك كيف ما تحت التمرين في اللوفي ديال النيفيلمون وقال لك انا كنشوف البوان فوق ولا كنشوف البوان تحت، ما يكونش عندك مشكل. ينفع انك دير الشيما بيبان لك كلشي، حيت راه اصلا كلشي ساهل، كلشي ساهل في هادشي، حتى شي حاجه ما صعيبه. ينفع انك ما خصك واحد شويه ديال التقاط شويه. هنايا الحاجه الثالثه وهي راه فيها جوج، ممكن انني يكون عندي الريفيرونس لتحت، يعني تكون عندي زد دو ا لتحت، زد دو ا لتحت ونبغي نمشي من هنايا لهنا، او لا تكون عندي زد دو بي هي الريفيرونس ونبغي نمشي من الفوق لتحت. على حساب نبداو بالاولى، نبداو مثلا عندي زد دو بي كتساوي 10 مثلا، ها هو السونس عندي انا بغيت زد دو بي دائما حسب مبرهن الخطوطه. انت من زد دو بي باش نوصل للبلون فيزي اش بغيت ندير؟ بغيت ننزل ياك، ومادام انني بغيت ننزل دونك خصني نقص ديك لا ليكتور، وبغيت نجي من هنايا وباش نوصل لا اش خصني ندير؟ خصني حتى هي نقص. يعني العلاقه اش بغيت نقول لك؟ اش بغيت نقول لك هاد العلاقه؟ بغيت نقول لك انني بغيت زد دو ا سيلير زد دو بي ونقص ليكتور اريير وعاود نقص ليكتور افون. شتي علاش؟ شتي علاش كنقصو هكذا؟ حيت انا نازل دونك غادي نقص، عاوتاني نازل هنا دونك غادي نقص، عاوتاني نجيب لها ابليكاسيون نيميريك، مثلا عندي هنا 0.70 وعندي هنايا 0.50 كمثال. كيهمنيش دابا الارقام كثرت، ما كيهمني انني نوصل لك الفكره. كيساوي زد دو بي شحال؟ هي 10 ناقص ليكتور اريير هي ناقص 0.70 ناقص 0.50 كتساوي هادي هي 9.30 عفوا موان 0.50. هادي الا حيتها تولي 88 زد دو ا. واش لوجيك ولا ماشي لوجيك؟ انا ملي درت زد دو ا تولي 80. علاش؟ اشنو قلنا؟ قلنا بلي لاكورت نتاع واحد النقطه هي لا هوتور ديالها بارابور لو نيفو موين د لا ماء، يعني باش ما طلعت للبوان الفوق باش ما زيد او لاكورت ديالها كتكبر، يعني ان هادي فيها 10 وهادي عندي لتحت منها، دونك نورمالمون خص تكون هادي صغر من هادي، يعني بي خص تكون العدد اللي فيها كبير على العدد اللي فيها. كيف ما هنايا زد دو ا فيه 88 ولكن زد دو بي فيه 10. شوف معايا عاوتاني، خليك هكا راه بغيت نقلب انا لو سونس، بغيت نقلب لو سونس ياك، وبغيت نخلي نفس الحاجه ياك. تبقى معايا هادشي ما غاديش نسكري باش ما تعرفش تحتاجو. انت عندي زد دو ا
نجي زد دو ا، زد دو ا كتسوى ليا 10 ياك. وغنجي هاد ليكتشر وغنجي هاد ليكتشر من ا حسب المبررات المخطوطة، وبغيت نوصل ل بي. كيفاش كنجي من ا كنطلع لفوق حتى كنوصل للبلون فيزي ياك، دونك كنزيد ياك. بغيت نمشيو ونبقى غادي مع البلون فيزي حتى لهنايا باش نوصل ل بي، خصني نزيد. شتي دابا شحال ولا ساهل فيه غير طلع نزل طلع نزل طلع نزل طلع نزل، فهمتي؟ واحد الحاجه هنايا ديرها في بالك، هنايا ما كنحطش مثلا هادي هي لامير، هادي كملاحظه، مثلا هادي هي لامير كنحطها هنايا، دونك الزيرو كاين لتحت وكنقرا هنايا. ملي كنبغي نحط الفوق كنقلب، دونك الزيرو فين كاين؟ ها فين كاين الزيرو، ها فين كاين 10 وغاجي هكا، فهمتي؟ دونك هنايا في هذا لوكا هادي اش بغيت ندير؟ بغيت نحط لامين هنايا ويكون الزيرو عندي في الارض. دائما الزيرو كيقيس ليا لو بوان اللي بغيت نحسب ليها لاكوت ديالها. مثلا انا بغيت نحسب لاكوت لهادي، الزيرو بغيت نحطو فيها. مثلا بغيت نحسب لاكوت لهادي، الزيرو بغيت نحطو فيها، دونك بغيت نقلب لامين بغيت نحطها الفوق. كذلك هنايا حتى بالنسبه للريفيرونس، الريفيرونس فين كاين عندي كذا يعني خصني نحط فيها الزيرو. هنايا الكالكول اللي كانت عندي بي هي ريفيرونس، بغيت نحط فيها الزيرو هكا، الزيرو هو هذا، بغيت نحط الزيرو هنايا وبغيت نعاود نقلب وبغيت نحط الزيرو هنايا. انا عندي نقدر نقلب على بي ديما هكا، ها الزيرو هو بقى لتحت غادي نمشي هنا والزيرو بقى الفوق، فهمتي؟ ديك الملاحظه راه مهم، راه ميمكنش تحط لامين هكاك مع عمرها ما تحطك، فهمتيني؟ المهم غنجيو هاد لابليكاسيون هادي، قلنا علاش غنقلبو حنايا على زد دو بي ياك، على زد دو بي. اش بغيت ندير ليها؟ من ا يعني هي زد ديال ا، بغيت نزيد عليها حيت انا من ا ليكتور اللي عاجبني تولي ليكتور اريير وعاجبني تولي ليكتور افون. علاش؟ حيت بدلت لو سونس دو باركور، بدلتو. ديك الساعه غادي هكا، دونك خليت هاد لافيزي ورايا، دونك غتكون اريير وهادي كانت قدامي، ولا جيت للجهه الاخرى وبدلت لو سونس لهاد الجي وتبقى هاد لافيزي اريير وهادي قدامي افون، يعني هادي اريير وهادي افون. ها شوف معايا هنا، يعني قلت لك زد دو ا هادي واقفه هنايا، بغيت نوصل لهاد البلون فيزي، بغيت نزيد ليكتور اريير ياك، راني غادي مع البلون فيزي باش نوصل لباش خصني ندير عاوتاني، خصني نزيد هاد ليكتور افون. جا لابليكاسيون اللي بغيت تجيها اش كتسوى ليا 10 بلس 50 بلس 70. اشنو كتسوى ليا 10 فاصلة 50 بلس 70 كتسوى ليا 50 هنايا 20 هي 20 متر زد دو بي. اجي عاوتاني نكونترولي واش هاد الريزولتا اللي خرجت ليا واش لوجيك. عندي هاد لو بوان وهادي عالية على هادي بي عالية على ا، دونك غتكون بي طالعة في العدد على ا، دونك غتكون طالعة لفوق، يعني لا كوت غتزاد هاي 11 20 هادي عندي 10، دونك الفرق بيناتهم متر و 20. ومثلا فاش كيعطيك باش نخدمو كيعطيك زد دو ا و زد دو بي، كيقول لك جبد ليا الدينيفلي بيناتهم، بيان سور كيدير زد دو ا موان زد دو بي، هذاك هو الدينيفلي. في هذه الحالة هادي كيقول لك شنو هو الدينيفلي ما بين هاد لو بوان وهاد لو بوان، كدير زد دو ا موان زد دو بي كيعطيك الدينيفلي. حتى هنايا كيقول لك مثلا عندي مثلا واحد السطح بلا، عندي مثلا السطح بلا هكا وعندي هذا السطح بلا، مثلا ما عندك لا ديستومتر لا والو، ممكن دير هاد لا ميثود هادي تجي وتستاسيوني هنايا ياك، تشوف هنا وتشوف هنا، فهمتيني؟ اش بغا يعطيك؟ بغا تعطيك مثلا هنا واحد الزيت اللي هي نديرو تساوي 10 وهذه الزيت كتساوي مثلا 12 20. انا بغيت نعرف هاد لاوتور
لود تاع هاد البيت او تاع هاد الحاجه هاجي هاد لاوتوب هاجي كنجي مثلا نديرو على زد 2 ا وهادي زد 2 بي. اش بغيت ندير؟ بغيت ندير زد 2 ا موان زد 2 بي وتعطيني 2 متر و20 هي هادي اللي غتكون هنايا. دونك لا هوتور نتاع هاد البلاصه هادي هي 2 متر و20. بالنسبه لهنايا كندير ديفيرونس دالتيتود كندير زد 2 بي موان زد 2 ا ومن هنا كنكونوا استوفينا كل ما هو عنده علاقه بالنيفيلمون ديريكت ابار الكالكول حيت غادي نتعمقوا فيه مزيان بالنسبه للكومبونساسيون وما الى ذلك. غادي خصو لي فيديو بوحدو. هنايا غير بالنسبه للبي كيفاش الحساب داكشي باش حنا بغينا نبداو على باز. يعني نتمنى انكم تستفدوا في الفهم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.